أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. رفاقي أصبحوا أبدا، بجنبي أقصد الكتب، أحادثهم نعيش معا، كنوزي تزحم الشهب، كنوزي تزحم الشهب. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. أحب كنوز مكتبتي، ولو صغرت ولا عجبة، عن المخطوطة الأولى سلوا أجدادي العرب، سلوا أجدادي العرب. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. الحمد لله. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. رفاقي أصبحوا أبدا، بجنبي أقصد الكتب، أحادثهم نعيش معا، كنوزي تزحم الشهب، كنوزي تزحم الشهب. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. أحب كنوز مكتبتي، ولو صغرت ولا عجبة، عن المخطوطة الأولى سلوا أجدادي العرب، سلوا أجدادي العرب. أقمت بناءها بيدي، جعلت رفوفها خشبة، ورحت أضم فيها الفن والتاريخ والأدب. إن كهد الله الحمد لله الحمد لله العظيم الشان.